السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في فيديو جديد. فيديو إن شاء الله نطرقوا فيه نمشيو امتحان ديال 2017 الدورة العادية، وكنمشيو ديريكتومون الأعداد العقدية. غنشرحوا هاد النوع ديال الأعداد العقدية، كيفاش علاش كنخرجوا وكيفاش غنخرجوا هاد الطريقة، الكوس والسين، كيفاش كندير معيار العمدة، وكيفاش كنخرجوا مربع أو رباعي أو مثلث إلى آخره. كلشي هادشي غنشوفوه إن شاء الله في هاد الفيديو. على بركة الله ينطلق الفيديو. التمرين يقول: نعتبر العددين العقدين A و B. عطيني A لو جذر 3 زائد E، الB هو جذر 3 ناقص E زائد جذر 3 زائد E مضروبة في E، يعني عامل E. أول سؤال: تحقق أن B كتساوي 1 زائد E عامل يعني مضروبة في A، 1 زائد E في A. غنجيو ناخدوها ونخرجوها عادي. B كتساوي 1 زائد E في A كتساوي 1 زائد E. الأ عندي هي جذر 3 زائد E، دوك كنعوض جذر 3 زائد E، حيت A عوضتو بجذر 3 زائد E، دوك الأ اللي بين قوسين هو جذر 3 زائد E. نشرو 1 في جذر 3 هي جذر 3، 1 في E هي E، E في جذر 3 هي E جذر 3، E في E هي E أس 2 تساوي عندي جذر 3. E أس 2 بوحدة كنعرفو حنا في الأعداد العقدية E أس 2 كتساوي ناقص 1، دوك هاد E أس 2 نجيبها هنا تولي ناقص 1. عندي هنا الاي والاي، دونك كيف اين فوا كيبان لي اي كيتعاود كندير زائد اي ونحل القوس. الا حيدت الاي هنا غتبقى ليا 1، الا حيدت الاي هنا تبقى ليا جذر 3. وكنشوف هنا جذر 3 ناقص 1 زائد اي عامل لي 1 زائد جذر 3 هي اللي بغاوني نلحق ليها. دونك بي هي جذر 3 ناقص 1 زائد جذر 3 زائد اي زائد 1 عامل لي اي. علاش عطاوني هادي؟ لان عطاوني واحد السؤال استنتج، ماشي باين استنتج. بي كتساوي جوج جذر جوج، داروا قيمة مطلقة كتسمى المعيار. دونك المعيار ديال بي كتساوي جوج جذر جوج. كيفاش نخرجوا المعيار ديال بي؟ اول حاجة عندي بي يعني جداء عددين عقديين، يعني جوج شكل جبري، الشكل الجبري ديال 1 زائد اي، والأ تا هو الشكل الجبري ديالها هو جذر 3 زائد اي. يعني في هذه الحالة خصني باش ندير المعيار ديال بي خصني ندير المعيار ديال 1 زائد اي في أ، يعني خصني ندير المعيار ديال 1 زائد اي ونضربو في المعيار ديال أ، يعني خصني ندير المعيار ديال 1 زائد اي في المعيار أ، يعني معيار ديال جذر 3 زائد اي. انا نحسب هادي بوحدة وهادي بوحدة ومن بعد ندير الجداء ديالهم. نبداو بواحد زائد اي، عفوا 1 زائد اي. المعيار اش كندير لا غاسين، كناخد العدد الحقيقي أس 2 زائد فاش مضروب الاي أس 2، دوك الاي مضروب في 1، ما كناخدوش اي، كناخدو غير فاش مضروب في العدد اللي هو 1. دوك 1 هي جوج، يعني تعطيني جذر جوج. غنمشيو لجذر 3، معيار ديال جذر 3 زائد اي نفس الشيء أس 2 كناخد العدد الحقيقي اللي هو كيتسمى غيال اللي هو لا راسين دو 3. العدد التخيلي كيتسمى ايماجينير اللي هو 1، ما كناخدش اي، كناخد فاش مضروب راه مضروب في 1 اي هي 1. الا جيت نحسبها جذر 3 أس 2 هي 3، 1 أس 2 هي 1، تعطيني هي جذر 4. جذر 4 كنعرفوها هي جوج. دونك الا درت 1 زائد اي ضربتها في جذر ضربتها في جذر 3 زائد اي، يعني هادي فهادي. كيف درنا هادي فهادي؟ اش تعطيني؟ هادي بوحدة عطاتني جذر جوج، هادي عطاتني جوج، وبالتالي جوج جذر جوج اللي بغاوني نلحق لها. فوالا المعيار اللي كيعطيني هو اللي كنعمل به ملي كنجبد هنا. ولكن كيفاش غندير ليها باش نجبد 5 بي على 12؟ نوريها لكم. حنا حسبنا 1 زائد اي وعرفنا ان بي كتساوي 1 زائد اي مضروب في ا. دونك غندير الشكل المثلثي ديال 1 زائد اي غنضربو في الشكل المثلثي ديال ا. حنا ديجا عندنا المعيار ديال 1 زائد اي والمعيار ديال ا هو اللي خرجنا هنا، هذه هي ا. دونك المعيار ديال ا هو جوج، المعيار ديال 1 زائد اي هو جذر جوج. دونك نورمالمون غناخد كل حاجه بوحدها. 1 زائد اي تساوي المعيار ديالها خرج ليا هو جذر جوج، غندير جذر جوج نمشيوها بشويه. عندي 1 زائد اي غنكتبها كما هي 1 زائد اي، الاي مضروب في 1
دونك هذا اللي عملت به كنقسم عليه هنا، غتعطيني جذر جوج عامل. الا شديت آلة حاسبة كتبت واحد على جذر جوج غتكتب لي جذر جوج على جوج، واحد على جذر جوج منساش الاي، جذر جوج على جوج. دوك اش كيبقى لي هنا؟ هذاك اللي عملت به جذر جوج كيبقى كما هو، غير هنا في القوس كيساوي جذر جوج على جوج. انا كندير بي على، الا كان جداء كندير جوج في جوج هي 4. ما كان جداء مثلا كان واحد على جوج، في القوس كيساوي واحد على جوج كندير بي على، وكندير واحد زائد جوج اللي هي 3. وبالتالي الا كان هنا بي على 4 على يقين الجزء الثاني غيكون تا هو بي على 4 هي اي سينوس بي على 4. دوك انا جبت الشكل المثلثي الاول، وبصفه عامه ندير لها بحال ندير معقوفه جذر جوج بي على 4. خديتها موجبه لان الكوس والسين بجوج هم موجبين، يعني الكوس موجب والسينوس حتى هو موجب بي على 4. دوك الشكل المثلثي ديال واحد زائد اي. غناخدو الشكل المثلثي ديال ا، حنا كنعرفو ا هو جذر 3 زائد اي. حنا ديجا حسبنا الشكل المعيار ديالو عفوا، لقينا هو جوج. دوك يعني غندير جوج عامل، غنعمل بجوج، غنكتب هذه اللي عندي جذر 3 زائد اي يعني زائد واحد اي. هذا اللي كنعمل به هو اللي كنقسم عليه، غندير تساوي جوج عامل في الكوس كيساوي جذر 3 على جوج. كيف درنا دابا جذر جوج على جوج غندير عاوتاني هي كوس بي على، بما ان كاين الجذر الفوق هنا ما كاينش جذر، دوك غندير 3 في جوج اللي هي 6 زائد اي سينوس بي على 6. وبالتالي غتعطيني جوج بي على 6. الا رجعت انا قلت بي شناهي هي واحد زائد اي مضروبه في ا، يعني الشكل المثلثي ديال واحد زائد اي غندير لها بحالها اللي هي جوج جذر جوج عفوا جذر جوج بي على 4 مضروبه الشكل المثلثي ديال ا هو هذا جوج بي على 6. المعيار كنضربو في المعيار اللي هي جوج جذر جوج هي جوج جذر جوج، هي اللي خرجنا حنا اصلا قبل المعيار ديالها. العمده مع العمده او الزاويه او لاغيمون بثلاثه تسميات عندهم نفس لي تيرم. دونك اش كندير بي على 4 زائد بي على 6 كنجمعهم. الا كانت هذه سالبه كنحطو بنفس الاشاره ديال بي على 4 موجبه بي على 6 موجبه كنجمعهم. دونك الا جمعتهم جوج جوج جذر جوج، الا جمعت هنا مقام واحد و 12 دوك كنضرب هنا في 3 وهنا في جوج غتولي هنا جوج وهنا 3 دوك تعطيني 5 بي على 12. اذا نكتب لهم ارغيمون ديال بي كتساوي 5 بي على 12 كتساوي بتكرار عفوا 2 بي. فوالا. الا جينا هنا سؤال جيم، استنتج مما سبق، يعني استنتج من الف وباء، خاصه من الف من باء. كوس 5 بي على 12 اللي عطاتني هنا كتساوي جذر 6 ناقص جذر جوج على 4. الا جينا حنا هنا بغينا نستنتجو، كيفاش نستنتج؟ استنتاج غناخدوه من هنا. الا قلنا كوس ارغيمون ديال بي هي 5 بي على 12 والمعيار ديالها هو جوج جذر جوج، اش كتعني؟ كتعني بي الشكل المثلثي ديالها هو جوج جذر جوج عامل لي كوس 5 بي على 12 زائد اي سينوس 5 بي على 12. يعني هاد الكتابه اللي درنا هنا جوج جذر جوج هو باش عملنا 5 بي على 12 هي الزاويه اللي خصها تكون لداخل. فوالا. والسؤال اللي قالوا لي بين ان كوس 5 بي على 12 تساوي جذر 6 ناقص جذر جوج على 4. هنا يكفيني شويه التفكير. الا رجعت انا لبي، البي هي هادي جذر 3 ناقص 1 زائد جذر 3 زائد 1 مضروبه في اي. دونك حنا في المعيار كان في الشكل المثلثي او من الشكل الجبري كندوزو الشكل المثلثي. البي قلنا هي جوج جذر جوج المعيار ديالها. غنجي هنا ونكتب كانت عندي في الخاصيه او في اللي عاطيني هما هي جذر 3 ناقص 1، غنكتب بي بوحدها زائد جذر 3 زائد 1 مضروب في اي. قلنا المعيار هو جذر جوج، دونك هنا غنقسم على
جوج جذر جوج حتى هنا جوج جذر جوج. دونك حنا اش كنعرفوا ان الجزء الاول خاص بالكوس، هذا خاص بالكوس وهذا خاص بالسينوس، والسؤال اللي عطاوني الكوس. دونك غناخد غير هاد الطرف هو اللي غنجبد منه جذر 6 جذر جوج على 4. تتم الجواب غناخدوها. حنا ديجا قلنا بان بي هي اللي بين قوسين هي جذر 3 نساو ماشي جوج جذر جوج اليمينيوها، يعني بحال حيدت جوج جذر جوج وهذه غتبقى ليا جذر 3 ناقص 1 زائد جذر 3 زائد 1 في اي. هذه هي بي. المعيار عندي هو جوج جذر جوج هو اللي كاين هنا باش عملت باش نقسم. انا عطاوني الكوس. دونك الكوس كنعرف الكوس هو الطرف الاول، السينوس هو اللي كيكون ايماجينير كيكون مع الاي. دونك انا الكوس اش عندي؟ كوس 5 بي على 12 كتساوي جذر 3 ناقص 1 على جوج جذر جوج، لان الكوس هو هذا. انا نبدا بالسطير هذه تساوي، انا عندي جذر في المقام دونك خصني نحيد الجذر. دونك عندي جذر 3 ناقص 1 نديرها بين قوسين. كيفاش كنحيد الجذر؟ يعني كنحيد الجذر كنضرب في نفسه، نضرب في الجذر. الا ضربت في الجذر حتى الفوق حتى هو غنضرب في الجذر، حتى هنا غنضرب في جذر جوج، يعني تولي ليا جوج في جذر وجذر جذر جوج أس 2. غنشر هادي جذر جوج في جذر 3 هي جذر 6، ها وحده بانت. جذر جوج في ناقص 1 هي ناقص جذر جوج، جذر جوج أس 2 هي جوج، جوج هي 4. إذن كوس 5 بي على 12 كتساوي جذر 6 ناقص جذر جوج على 4. فقط نشوف غير السؤال اللي قبل. السؤال الموالي، المستوى العقدي عطينا A و B الحاقهما على التوالي. نقطتين A و B اللتين الحقهما على التوالي هما A و B اللي حنا عندنا A و B، والنقطة C التي لحقها C يساوي C كتساوي ناقص 1 زائد إي جذر 3. دونك عطاونا C، دونك عندنا A و B و C. فوالا تحقق أن C كتساوي إي A. تحقق يعني إما غتنشر إما توحد المقام. ناخدوها C كتساوي إي A. سي عطاوني سي، انا ناخد سي تساوي الاي كناخد الال اشنا هي جذر 3 زائد اي، وكنشر اي في جذر 3 هي اي جذر 3 اي في اي هي اي أس 2 تساوي اي أس 2 كنعرفها هي ناقص 1 اي جذر 3 غتبقى اي جذر 3. ديما كنبداو بالعدد الحقيقي هو الاول عاد كنمشيو على التخيلي. دونك ناقص 1 زائد اي جذر 3 هي اللي عطاوني هما ناقص 1 زائد اي جذر 3. علاش عطاوني هادي؟ باش نستنتج، يعني غنستنتج انطلاقا من هادي يستنتج ان او سي كتساوي او ا كتساوي او سي. فوالا حنا ديجا حسبنا سي كتساوي اي ا. الا بغيت نجيب ا لهاد الطرف غتولي سي على ا غتبقى لي كتساوي اي، يعني غنعاود نكتبها سي على ا كتساوي اي. الا درت هنا او ودرت هنا او يعني او عدد زيرو كتبته ولا ما كتبتوش ما كيخلق حتى مشكل، درت هنا او درت هنا بحال بحال. درت سي ناقص او ولا او ناقص سي او ناقص سي بحال بحال، غير هو حافظوا عليهم. درتو او على اليسار فوق حتى لتحت على اليسار كتساوي اي. اش كتعني؟ الا درت المعيار هذه كتعطيني او سي، ولا درت المعيار ديالي كتساوي او ا، وهنا المعيار مضروب في اي. وكتقولنا واحد الخاصيه الا كانت زاد كتساوي ا في اي علما ان ا موجب. الشكل المثلثي ديالو كناخذوا ا موجب والزاويه هي بي على جوج موجبه، بي على جوج موجبه. غنجينا دوك المعيار ديال او سي هو او سي، او ا هو او ا، المعيار ديال اي هو واحد تكافئ او ا غنضربها في واحد تعطيني او سي كتساوي او ا. دونك او سي كتساوي او ا هو اللي بغاوني نستنتج، يعني انطلاقا من هذه اللي عطاوني. تتمة السؤال هو ان او ا او سي كتساوي بي على جوج بتكرار دو بي. فوالا نكملو هنايا. حنا قلنا بان او ناقص سي على او ناقص ا كتساوي اي. اش كتعني؟ كيف شرحت قبل قلنا هي واحد لان المعيار هو واحد بي على جوج. دونك المعيار جبدناه اللي هو واحد ساليناه اللي لقينا او سي كتساوي او ا، لقينا او سي على او ا كتساوي واحد، تعني ان او سي كتساوي او ا. علاش كتبت هذه؟ لان هي اللي غنوظف، هي اللي غنشرح لكم في هذه الزاويه.
الا بغيت نحسب لارغيمو باش كنبداو حنا لارغيمو بالمقام هو الاول. داكشي علاش انا قلت لكم الا هي اللي غنجيبها لهاد الجهه باش تبقى لي في المقام وزدت او، هي او ناقص ا. الا حيدت هادي ا اللي عندي هنا جبتها للمقام هي سي ناقص سي على ا، وغندخل او لان او على زيرو درتو هنا ولا من هنا بحال داكشي علاش انا جبت لكم او ا، وداكشي علاش هما بداو باو ا ما بداوش باو سي. دونك او سي كتساوي بي على جوج بتكرار دو بي. نقول لهم اذا ناخذ الزاويه او ا او سي هي بي على جوج بتكرار دو بي. هذا هو شكل مثلث. دابا انا نعطيكم شكل مثلثي بطريقه غير مباشره، يعني ديروا المعيار ديجا درناه وجبدوا الشكل المثلثي ديال العلاقات الخاصه بحال هذه. لو كانت الا سالبه الا نحطها موجبه، ولكن بي على جوج تكون ناقص. ديما المعيار كيكون موجب. هذا هو الفرق بين الا موجب او ا سالب. السؤال المولي بين ان النقطه ا هي صوره النقطه بين ان النقطه ب هي صوره النقطه ا بازاحات المتجهه او سي. فما تسمعوا الازاحه ديروا هذه الخاصيه زد بريم كتساوي زد زائد. عاد كنشوف واش من ازاحه. قال ازاحه بالازاحه ديال المتجهه او سي. دونك غندير او سي يعني زد بريم كتساوي زد زائد او سي هي سي ناقص او، هي اللي قلنا قبيله هي سي. يعني او سي في هندسه الفضائيه او في اي حاجه او كتمشي زيرو كتبقى لي غير سي، يعني هذه غتمشي. دونك انا غنمشيو بشويه. بي صوره ا، بي صوره ا اش كتعني؟ زد بريم بي هي بوتي بي زد دو ا هي بوتي ا زائد سي. انا نحسب غير ا زائد سي. ا عندي هي جذر 3 زائد اي، سي عندي ناقص 1 زائد اي جذر 3 اللي خرجنا قبل. جذر 3 ناقص 1 الاعداد الحقيقيه غنجيبهم مع بعضياتهم. دونك جذر 3 ناقص 1 زائد اي نحط حداها زائد اي جذر 3. دونك جذر 3 ناقص 1 زائد الاي، والاي كتعاود. دونك هاد الاي فحال مضروبه في 1. الا حيت الاي تبقى ليا 1، الا حيت هنا تبقى ليا جذر 3. هذه هي بي. دونك جذر 3 ناقص 1 زائد اي عامل لواحد زائد جذر 3. وغنرجعوا وغنشوفوا بي جذر 3 ناقص 1 زائد اي عامل جذر 3 زائد 1 هي بي اللي بغينا نوصلوا لها حنايا وصلنا لها. فوالا. السؤال الاخير جيم. كيفاش نبين بان او ا بي سي مربع انطلاقا من داكشي اللي خرجت قبل؟ فوالا حنا ديجا قلنا بان او ا عموديه على او سي. تقول لي منين جبتها؟ لان منين حسبنا حنا او ا او سي عطاتني واحد، شفنا المعيار ديالها عطاني بي على جوج. دونك الزاويه او سي هي بي على جوج. بي على جوج هي 90 درجه، هذه بالراديان، وبالدوغري هي 90 درجه. دونك قائم الزاويه يعني او ا عمودي على او سي. هذه اول حاجه. ثاني حاجه او ا كتساوي او سي. هي ثاني حاجه او ا كتساوي او سي. الا كان الطول كيساوي العرض فان الشكل فهو رباعي، الا زدت عليه حرف فهو او. ثالث حاجه قلنا بي يلا برهنا بان بي صوره ا بالازاحات المتجهه او سي. دونك او سي ا بي هي او ا بي سي اللي حنا كنبينو. دونك يعني او ا كتساوي او سي انطلاقا من الجواب اللي خرجنا قبل، او ا عمودي على او سي انطلاقا من الزاويه او لارغيمون اللي خرجنا قبل. اش نقول لهم؟ اذا كنرجع لهم السؤال ديالهم. اذا او ا بي سي مربع. فقط استنتاج انطلاقا من الاجوبه اللي درنا قبل فقط. وهذا هو امتحان ديال 2017 الدوره العاديه. فيديو الجاي ان شاء الله نديرو ديال الدوره الاستدراكيه فحال كلشي فحال يعني كيبقى فقط غير الخصائص اللي يكونوا مفهومين، خصهم يكونوا مخدومين، وشويه العزم شويه الاراده، كلشي يوصل للمبتغى والهدف اللي بغاه. بهذا نقول لكم خليكم على خير، تهلاو في راسكم والنجاح ان شاء الله. بون شانس.